الحجية تركض بالطابه، الحجية تركض بالطابه. دحم يتفقد العارضة اليمين والعارضه اليسار. راح ادخل الطابة بالجول وراح تشوف. والله ما راح تدخليها، وانا راح افوز بالبطوله. هذول شكلهم يحجون مع بعض، شنو يحجون؟ شلون يقدرون يحجون؟ الحجية لسه تركض بالطابه. اوه، الحجية وقفت. راح اشوط الطابة بقوة بعد. لا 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 لا، لا. ضربة النمر. لا ضربة النمر ولا شيء، هسه راح تشوفين ايش راح اسوي. جاي يحجون، جاي يحجون هذول. دحام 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 طلع شيء من جيبه، شنو هو؟ موبايل. لا لا لا، ايش راح يسوي بالموبايل؟ ولا غارة ساجدة. يا ربي، الحجية من تسمع اغاني ما تقدر تلعب الا لازم ترقص. دحام دحام بدا يتحرك، دحام دحام بدا يتحرك للطابة. دحام اذا مسك الطابة دحام المباراة خلصت. انت اللي قضيت العمر راحة يا شفت. دحام اخذ الطابة، ودحام هو البطل لعام 2022. الحجية مزعوجة الحجية. شكرا كثير على هاي المباراة الحلوة اللي قدمتوها لنا دحام والحجية، شكرا كثير.